الساوند افكت او المؤثرات الصوتية اللي بتضاف على الفيديو عشان يطلع بشكل احترافي. طبعا معايا حلقة النهاردة عشان نتعرف على اهم 3 مواقع بيدونا المؤثرات الصوتية او الساوند افكت مجانا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اهلا بكم من جديد. النهاردة في حلقتنا يا شباب هنتكلم فيها عن المؤثرات الصوتية وعن 3 من افضل المواقع اللي بيدونا المؤثرات الصوتية مجانا. ايه هي المؤثرات الصوتية او الساوند افكت؟ هي ببساطة الأصوات اللي بنسمعها على الفيديوهات اللي بنتفرج عليها في اليوتيوب. يعني صوت كليك، صوت حد بيضحك، صوت بوكس مثلا. ببساطة كده كل الأصوات الخارجية اللي بنشوفها على الفيديوهات بتاع الناس المحترفة على اليوتيوب. ولكن قبل ما نبتدي شرح النهاردة أتمنى إنك ما تبخلش علينا باللايك، ولو دي أول مرة ليك في القناة أتمنى ما تكونش الأخيرة وتشترك معانا في القناة. ويلا نبتدي شرح النهاردة. ونبتدي بأول موقع معانا النهاردة وهنشوف هنحمل منه ازاي أو طريقة التحميل منه ازاي. هو انتوا شايفين كده الموقع متقسم على 3 أقسام، اللي هو الفري ساوند افكت والبوست ناو ساوند افكت وفري ميوزك. تمام. وهنا في القسم ده هتلاقوا كده مكتوب بين الانيمالز أصوات، دي أصوات كل دي انيمالز كرتون. وفي البيل اللي هي مثلا بيل يعني جرس. فيعني هو متقسم هنا. تمام. احنا محتاجين منه دلوقتي الساوند افكت، فهنضغط على دي كده ونروح نختار حاجة من الأقسام اللي عندنا دي كده، مثلا ونقول له مثلا البيلز اللي هي صوت الجرس. لو مثلا بتطلب من المشاهدين عندك إن هم يفعلوا صوت الجرس بتاع الاشتراك، فمثلا عايزه يخليه يبقى فيه صوت زي كده، مثلا لو انت سمعت الصوت أو زي ما انت عايز تختار الأصوات كتيرة هنا، زي ما انت عايز تختار من الأصوات اللي موجودة أو من الأقسام اللي هنا. طريقة التحميل من الموقع كل اللي عليك إن انت مثلا هتروح على كلمة داونلود MP3 دي وتدوس عليها. هو الموقع هيطلب منك انك تعمل تسجيل. انا عملت هنا هتطلب تعمل تسجيل من هنا. انا كنت عملت تسجيل قبل كده، وتعمل له هنا تسجيل عشان تسجيل دخول، وتخش تحمل. زي ما انتم شايفين كده انا رجعت اهي على الصفحة اهي. ولو دوست داونلود MP3 هنا كده وقول له داونلود، زي ما انتم شايفين كده ظهر التحميل بتاع الانترنت داونلود مانجر ويتحمل بسهولة. ولو فتحته كده اصبح موجود معانا على الجهاز. زي ما انتم شايفين كده ده الصوت اللي اتحمل. هو تقريبا مش الصوت اللي احنا اخترناه في البداية، لا احنا اللي اخترنا غلط. ما علينا، بس هو كده طريقة التحميل. انت اللي اخترت زي ما قلنا كده، اخترنا اي قسم من الاقسام دي كده ورحنا عليها نحمل او نشغل كده. ده الصوت اللي احنا كنا اخترناه من البداية. ونقدر كده نقول له التحميل هيحمله، ويقول لك استنى ونحمل كده. اتحمل معانا ونجرب الصوت معانا. تمام، هو الصوت اللي احنا كنا طالبينه من البداية ونزل اهو معانا موجود على الجهاز، تقدر تستخدمه في فيديوهاتك. ده كان ببساطة شرح الموقع الأولاني، مش محتاج أي مشاكل فيه. وهو كل اللي عليك إن أنت تعمل تسجيل دخول وتبتدي تحمل الأصوات اللي أنت عايزها. ونروح على الموقع التاني ونشوف برضو طريقة التحميل منه ازاي. الموقع التاني للأسف مش كله مجانا، يعني زي ما انتم شايفين كده. لو دخلت هتلاقي هنا الساوند افكت ودخلت عليها كده هتلاقي ان هي مش مجانية. لكن هو في جزء هنا مجاني، وبرضك في مجموعة من الأصوات يعني لا بأس بها، ممكن برضك من الأصوات اللي احنا ممكن نستخدمها. زي ما انتم شايفين كده برضو هنا هو بيحمل الصوت اهو. ولو دوست كده على الصوت هتسمع الصوت. زي ما انتم شايفين بالشكل كده ممكن تسمع كل الأصوات اللي في القائمة، وبسهولة تقدر تدوس داونلود كده على أي صوت منهم وتعمل له تحميل. زي ما انتم شايفين كده انا اول ما دوست هنا على كلمه داونلود التحميل ظهر، لان انا كنت عامل تسجيل دخول في الموقع. فانت برضه بكل بساطه ان انت تقدر في اول ما تخش على الموقع هتعمل تسجيل دخول في الموقع عشان تقدر تحمل. وزي ما قلنا الموقع كله مش مجاني، لكن في حاجات لو جيت تشغل كده مثلا لو برضك عندك الداونلود مانجر وجيت تشغل الاصوات كده دي، هتبص تلاقي الايقونه بتاعت الداونلود مانجر بتظهر هنا كده.
وتحمل الأصوات اللي انت عايزها. لو ما ظهرتش معاك فممكن تخش على اللي هو القسم المجاني وتحمل الحاجات دي. في بقى الموقع التاني معانا من برضك المواقع الجميلة، زي ما انتم شايفين كده كله مترتب كده ورا بعضيه، قايمة كده كبيرة تقدر تخش كده تحمل الأصوات منها. وبرضك فيها مجموعة من الأقسام اللي هنا تقدر يعني مثلا الأنيمالز، باك جراوند، كرتون، مجموعة كبيرة برضك من الأصوات اللي أنت ممكن تختارها. ولو اخترنا كده مع بعض مثلا الكرتون كده ونشوف. SoundEffectsPlus.com. زي ما انتم شايفين برضو هنا SoundEffectsPlus.com. ظهرت الأيقونة بتاعة الداونلود مانجر اللي ممكن ندوس عليها كده هنحمل الأصوات اللي احنا شغلناها دلوقتي. هو مكتوب اهي كرتون اهي، القسم اللي احنا شغلناه دلوقتي أو اسم الحاجة اللي احنا شغلناها دلوقتي. ولو ما ظهرتش برضه تقدر تدوس ببساطة على كلمة داونلود عشان تبتدي تحميل، لكن هيقولك طبعا لازم تسجل في الموقع علشان خاطر يتيح لك التحميل زي المواقع التانية بالظبط. واخر موقع في حلقتنا النهاردة هو الموقع اللي قدامنا على طول وتحت ايدينا لكن مناخدش بالنا منه، هو اليوتيوب. اليوتيوب اتاح لنا مكتبة موسيقية كبيرة برضو تقدر تستخدمها في فيديوهاتك، وفيها المكتبة دي برضك التأثيرات الصوتية او الساوند افكت اللي اتكلمنا عليه. المكتبة دي تقدر توصلها عن طريق دخول على استوديو منشور المحتوى، ومن استوديو منشور المحتوى هتلاقي كلمة إنشاء دي هنا. تخش على المكتبة الموسيقية، تخش تجيب كل الموسيقى اللي انت عايزها. يعني لو سمعت كده هتلاقي فيه التأثيرات الصوتية اللي احنا اتكلمنا عليها. ومكتبة من الموسيقى كبيرة هنا تقدر تختار منها. لكن خلي بالكم في حاجة في المكتبة الموسيقية دي، ان هنا هتلاقي في كلمة نسب العمل. يعني نسب العمل دي لو في هتلاقي فينا مثلا أيقونة كده عليها صورة، ممكن نجيبها ثواني كده. لو اخترناها كده تمام، الأيقونة دي أو الرمز ده لازم تعمل تلخيص أو في الوصف بتاع الفيديو تحط اسم مؤلف الموسيقى. فاحنا منع وجع الدماغ والمشاكل دي كلها، فهنشيل الكلام ده وهنقول له لا يتطلب نسب العمل فيها. يعني احنا مش عايزينها تكون بتاعت حد يعني، او اللي هي متاحة. وكده تبقى خلصت حلقتنا النهاردة، اتمنى تكونوا استفدتوا منها. اشكركم للمتابعة، واتمنى انكم متنسوش تضغطوا لايك على الفيديو، وياريت تشتركوا معنا في القناة. واشوفكم ان شاء الله في حلقات تانية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.